وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله جل جلاله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن عليا ولي الله. Bandar Huntsville. أشهد أن عليا حجة الله. عليه الصلاة والسلام. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. يلا يا سامي. حي على خير العمر. حي على خير العمل. الله أكبر الله
صل على محمد وآل